إخوتي وأحبائي، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم الذي وفقنا للاستماع بمناسبة قدوم الشيخ سلمان حسين فيض الله حفظه الله ورعاه من دولة عربية، والذي وفقنا للاستماع إلى خطبته العربية الارتجالية في المسجد المسمى النور الواقع في رحاب دار العلوم فيض محمدي من إحدى فروع دار العلوم ندوة العلماء. ويا أيها الطلاب الناطقون باللغة العربية المصطفون المخيرون المختارون من الله سبحانه وتعالى للتحلي بحلية العلوم النبوية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين صلى الله عليه وسلم. فاليوم نحن من السعداء ونحن من الطلاب البررة الذين تقبل الله سبحانه وتعالى أوقاتهم القيمة للاستفادة بشخصية جليلة علمية كبيرة فكرية دعوية جالت شرقا وغربا وشمالا وجنوبا، والتي زارت دار العلوم ندوة العلماء بالأمس، واليوم دار العلوم فيض محمدي، ونحن نستقبله استقبالا حارا من سويداء الجنان. أيها الإخوة، نحن نستقبل بشخصية علمية وهي الأستاذ فضيلة الشيخ سلمان حسين فيض الله، التي أعطاه الله سبحانه وتعالى صلاحيات وقدرات مكنونة، الذي أتحفه الله سبحانه وتعالى بفكرة علمية وفكرة وقادة قريحة نقادة. من أجل ذلك إنه قد نصب أمام عينيه أن يوقظ هذه الأمة الغافلة عن الله تعالى. وإنكم تعلمون أن الشرق والغرب والشمال والجنوب وسكانهم الذين وضع الله سبحانه وتعالى وضع على كواهلهم مسؤولية هامة نحو الدعوة الإسلامية، وإنهم قد غافلون عن مسؤولياتهم ووظائفهم. فلإيقاظ هذه الأمة النائمة الغافلة قد بدأ سفر الشيخ سلمان حسين فيض الله حفظه الله ورعاه، فنحن نستقبله استقبالا حارا في رحاب دار العلوم فيض محمدي من نفس أصالة ومن تلقاء طلابنا نيابة ومن أساتذتنا ومن رئيس هذه الدار الأستاذ فضيلة الشيخ طيب القاسمي، وكذلك الأستاذ سعد رشيد الندوي. وإنني أخبرك أيها السادة إن هذه الدار التي أسست آنذاك حينما كانت البدعة محفوفة في هذه الأرض، وكانت هذه الأرض تشتعل نارا، نيران البدعة، نيران الخرافات، وإن هؤلاء السكان قد نسوا الله سبحانه وتعالى، قد نسوا خالقها ورازقها. فآنذاك الله سبحانه وتعالى وفق
لهذه الشخصية الكبيرة العلمية المتمتعة بمنصب الحديث بأرض غدرات، ثم أتى وترك هذا المنصب العظيم وأسس هناك هذه المكتبة وهذه المعهد وهذه المدرسة العلمية الفكرية العربية الجامعة بين العلم القديم الصالح والجديد النافع، حتى ترى في هذا الشكل العظيم. فنحن نستقبلكم في هذه الدار العلمية إخوتي وأخي، خاصة الأستاذ سلمان حسين فضل الله. وإنني أنادي وألتمس من رئيس ومن أستاذ سلمان حسين وسلمان حسين فضل أن يخاطب ويتحف هؤلاء الطلاب السامعين المخاطبين الجالسين في هذا المسجد الذين لا يزالون مشتاقين إلى سماعكم وإلى سماع شحنكم وإلى سماع شجنكم المكنون في قلبك نحو هذه الأمة البائسة. شكرا جزيلكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل أنتم من الأحياء أم من الممات؟ أنا سلمت عليكم وأنتم تجيبون، بل لم تجيبوا إلا قليلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها الشيوخ؟ طيب بحمد لله. وكيف حال دراستكم؟ نعم طيب بحمد لله. طيب أيضا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم صل على سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أولا أنا أشكر الله وأشكر مقيم هذه الجامعة، وأنا أشكر أمين التعليم الشيخ انتخابا الندوي حفظه الله تعالى، وأنا أشكركم أساتذة الذين جالسون بيميني، وأشكركم أعزائي الذين جالسون أمامي. اليوم أنا فرحت فرحا كثيرا لأني أتيت مكان، وأنا أتيت بلد الذي هي مشهور وأشهر البلد بتعلم اللغة وآدابها، أو بتعليم اللغة أو بتأديب اللغة، لأن سيدنا وقدوتنا الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله تعالى هو فتح العالم بفكرته الحاذق وتدبره العميق. هو شجعنا ببحثه وبتفكره وبقلبه. أنا أرى هذا، أنا منذ طفوليتي أنا أدرس كتب التي كتبها الشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله تعالى، نور الله مرقده. فيا أيها الإخوة في الله، أنا أخوكم في الله سلمان حسين فضل الله. منذ 24 سنة أنا بدأت أن أدرس. اليوم أنا جلست أمامكم. لماذا أيها الشيوخ؟ أنا لا أريد أن أنصحكم، بل أريد أن أستفيد بقدومكم بجلوسكم وبمراقبتكم.
فيا أيها الشيوخ، أولا أنا أقول لكم نحن بدأنا أن ندرس في هذه الجامعة أو بهذه الكلية، نحن بدأنا أن ندرس. فيا أيها الشيوخ، نحن أتينا وتركنا أسرة ومجتمع والبلد، نحن وتركنا الوالدين والإخوة والأخوات والأقارب والجاري، نحن تركنا ونحن أتينا في جامعتنا هذه لأي غرض؟ هنا سؤال فيا أيها الشيخ، لماذا نحن أتينا في هذه المدرسة أو في هذه الجامعة فيا أيها الشيخ؟ هذا فرع من فروع ندوة العلماء، ولكن لماذا نحن أتينا؟ اليوم أنا أقول لكم أولا، أنا في خطبتي أول شيء أنا أسألكم وأنتم تسألون بأنفسكم، كيف هذا؟ يعني إن أسألكم ما هي غاية حياتك؟ What's your end life? Can you explain that? I want to know about your end life. How to success in the future by the grace of Almighty Allah. I want to know about your goal, about your end life. How to shine your life. How to understand our constitution, the Holy Quran, for shining our nation in the future. By your good thinking, by your unique research in your future, dear brothers. أول شيء ماذا؟ الهدف. ماذا؟ الهدف ليس حدث، هدف أو الغاية. Goal. We must say a unique goal for improving our nation, for shining our light by the grace of Almighty Allah. أول شيء لكل طالب وإن يكن صغيرا لازم يكون له هدف. المشرقة كالنهار. الطالب الصغير الذي يدرس في قسم تحفيظ القرآن، إن نسأل لازم عليه أن يكون له هدف. ماذا أيها الشيوخ؟ هدف. نعم. هدف أو الغاية. إن أسأل يا أخي، أنت تدرس في فرع من فروع ندوة العلماء، وبعد سنة أنت تلتحق بندوة العلماء، وأنت ستكون من الندويين، وأنت يعني تقول أنا تخرجت من أفق اللغة العربية وآدابها، أي الجامعة، أنا تخرجت من الجامعة التي أقامها الشيخ السيد أبو الحسن الندوي. هذا قولا ليس عملا وليس فعلا. يوجد تحت السماء وفوق الأرض كثير من الندويين هم تخرجوا من ندوة العلماء، ولكن هم يشتغلون على لأنفسهم. أنا أقول لكم أول شيء علينا أن نعين هدفا مثاليا. ماذا؟ هدفا مثاليا، ليس الهدف، هدفا مثاليا. we should take, we must choose a unique goal for shining our light. Dear brothers, ماذا واجب علينا؟ أن نعين هدفا أو غاية عالية ونادرة. مثلا أنا أعرف هذا، أنا أظن بالشيخ أبي الحسن الندوي، وهو كان منذ طفوليته عين وهو اختار هدفا نادرا ومشرقا الذي لا يوجد في قلب أي فلان، في صدر أي فلان لا يوجد. لا يكون لم يكن الشيخ أبو الحسن الندوي منفردا، يكون إسلام صحيح. نعم. فلذلك أنتم في فرع من فروع ندوة العلماء، وواجب عليكم أول شيء أن تختاروا هدفا
مثالية مشرقة ومهلكة. فهمتم أيها الشيوخ؟ نعم. كالنهار. إن أسألك يا أخي هل لديك هدف؟ أو هل في حياتك هدف؟ أنت درست في هذه المدرسة أو في هذه الجامعة، هل لديك هدف؟ Have you any goal for shining your life؟ فهمت أيها الشيوخ؟ نعم. خلاص، أول شيء تعيين الهدف، والثاني ماذا؟ هدف. الآن أنا اخترت هدف ما شاء الله خلاص. والثاني أنا فدخلت في رحاب، أو أنا دخلت تحت ظلال القرآن وتحت ظلال أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الشيوخ، ونحن نحن دخلنا أين؟ في خيمة العرب. أين؟ في خيمة العرب. أنت ولدت في الهند أو في نيبال أو في بوتان أو في أي بلد من بلاد هذا العالم، ما فيه مشكلة. ولكن لما دخلت جامعة أنت صرت عربيا. ماذا؟ صرت عربيا. خلاص، الآن اتركوا كل اللغة. اتركوا ماذا؟ كل اللغة. الله سبحانه وتعالى ماذا قال؟ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وعلم البيان يعني علم اللسان. الله سبحانه وتعالى علم كل اللسان، والإنجليزية، أوردية، فارسية. فهمتم أيها الشيخ؟ نعم. ولكن لماذا الله سبحانه وتعالى قد أرسل كلامه الغالي بلغة القرآن باللغة العربية؟ فيا أيها الشيوخ، هنا سؤال علينا أن نتفكر. we should think about our constitution. فهمتم أيها الشيوخ؟ أنا أقول لكم إذا يعني لما التحقت بجامعتنا هذه خلاص أنت أترك كل اللغة إلا اللغة العربية. ماذا؟ هل أنتم تسمعونني أيها الشيوخ؟ هل أنتم تسمعونني؟ نعم. هل أنتم تسمعونني؟ نعم. خلاص، شوفوا أيها الشيوخ، أيها الصغار، يا أصدقائي، يا زملائي، أنا أقول لكم أول شيء أنت أترك كل الكلام. بأي لغة نحن نتكلم الآن؟ كل شيء نحن نترك لغته من أوردية، نحن تركنا أوردية، فارسية، إنجليزية، هندية، كل شيء نحن تركنا. الآن لغة واحدة نحن يعني عينا. ما هو اللغة؟ لغة القرآن وسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم. صح؟ نعم. نحن لن نترك أبدا. والله أول شيء نحن نعين اللغة، لأني أريد أن أكون عالما عالميا حاذقا داعيا إلى كل بلد، من كل بلد إلى كل بلد. أريد أن أكون داعيا عالميا، يعني شيخ كمثل تقي العثماني، كمثل شيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله تعالى، كمثل شيخ تاريخ جميل. أنتم تعرفون؟ نعم. أين ولد هو؟ في باكستان. قال يعني أي من الذي ويريد أن يقدم نفسه وينور أمتنا الإسلامية في أي مكان ويستطيع التوفيق من الله. فلذلك قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. خلاص، أنا توكلت، أنا نويت للسفر إلى بلادكم، وأنا نويت واجتهدت، وأنا دعوت إلى الله سبحانه وتعالى بالبكاء: يا رب أنت الموفق، لا موفق إلا بك. فأنا أسأل منك التوفيق إلى الذهاب إلى هند، إلى مدينة السيد أبي الحسن الندوي رحمه الله. أنا أريد أن أزور جامعته، أنا أريد أن أزور فرع من فروع جامعته، أنا أريد أن أزور يعني دار العلوم دوبا، أنا أريد أن أزور جامعة أليغار، أنا أريد أن أزور تاج محل، أنا أريد أن أزور ديلي، أنا أريد أن أزور يعني مدينة نظام الدين. ماذا أنا قلت؟ الله سبحانه وتعالى سهل لي كل شيء، الحمد لله.
فهمتم أيها الشيوخ؟ نعم. فلذلك قال الله سبحانه وتعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه. خلاص نحن توكلنا، نحن تركنا كل يعني اللغة، لغة أمنا أردية فارسية وهذا بنجابية وكذا وكذا، كل شيء نحن تركنا. خلاص الآن ماذا نحن يعني عينا؟ لغة القرآن ولغة سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم. خلاص الآن ماذا واجب علينا؟ ماذا نحن فعلنا؟ نحن عينا هدفا مثاليا مهلكا فيا أيها الشيوخ، وبعده وبعده نحن تركنا كل اللغة. صحيح؟ لغة يعني حساب. نحن تركنا، نحن عينا ماذا؟ لغة القرآن ولغة سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم. شوفوا أيها الشيوخ، زينوا ورتبوا حياتكم وجددوا حياتكم من جديد. أنا أتيت من بلد آخر، لماذا؟ أنا أريد أن أتشجع بكم، وأنا أريد أيضا أنتم تتشجعون بي. إن حقيقة الحياة الأخذ والإعطاء. أنا آخذ منكم وأنتم إن يمكن لكم تأخذون مني إن تجدون شيئا جميلا ونافعا ومستفيدا. فلذلك أنا أقول لكم نحن تركنا وعينا. خلاص الآن أول شيء نحن عينا هدف، ونحن تركنا كل اللغة واللسان وعينا لغة القرآن وسنن رسول الله، صح؟ وبعده الآن ماذا واجب علينا؟ فيا أيها الشيوخ ماذا واجب علينا؟ واجب علينا أن أن نسمع أول شيء. ماذا؟ أن نسمع باللغة العربية. كيف نسمع؟ لماذا نحن نسمع؟ ماذا نحن نسمع؟ اللغة العربية. خلاص الأساتذة والزملاء وأصدقاء كلنا، حتى يعني حارس الذي هو يجلس ويفتح البوابة لازم هو يتكلم باللغة على طول، هو يقول هذا ما ولا يحتاج يتكلم باللغة الفصيحة، لا هو لا يكون أديبا. خلاص الحارس والحارس ما في مشكلة، ولكن وقال يا صديق أنت تعال شوف هذا شوف هكذا ما في مشكلة، صح؟ نعم. الذين يخرجون عن أموالهم إلى بلاد العرب مثل المملكة السعودية العربية ودولة قطر وكويت هكذا، الحارس هو يتكلم، حتى الحارس وقال صديق حبيبي كيف تفعل هذا، يا تعال هنا شوف هذا. فأنتم أيها الشيوخ حتى الحارس هو يتكلم. وأنا أيضا الآن حتى لا الحارس، حتى الطباخ، فهمتم؟ نعم. ليس الأساتذة، ليس الزملاء فقط، ليس يعني أصدقاء، وحتى الجدران. ماذا؟ حتى الجدران هي تتحدث باللغة العربية. فهمتم أيها الشيوخ؟ ماذا؟ الجدران جمع الجدران. جدران يتحدث بلغة القرآن وسنن رسول الله، حتى المروحة تتكلم. وأنتم تسألونني تستطيعون يا شيخ هل يعني للمروحة له يعني زبان؟ أنتم تقولون زبان؟ نعم. هل هي تستطيع أن تنطق؟ أنا أقول نعم تستطيع أن تنطق. كيف؟ أنت يسألني أيتها المروحة من أين تتحدث؟ المنارة تتحدث. نعم والله هذا يعني الذين لم يدرسوهم لا يفهمون، لذلك أنا أشرح لكم. خلاص يعني أنت تستطيع أن تسأل الجدران يا جدار أيها الجدار من أين أتيت أنت؟ كيف أنت قمت هنا؟ من أقامك؟ وكيف هل أنت يعني قمت هنا بنفسك؟ هكذا أنت تستطيع أن تبدأ أن تتحدث، حتى تستطيع تتكلم مع الكرسي. يا أيها الكرسي ما شاء الله أنت جميلة، ما شاء الله أنت غالية جدا، ما شاء الله. هنا يعني 500 هنا مكتوب. من أين أتى هذا السعر؟ والله 500 غالي جدا. من أين أتى؟ كيف هذا؟ كيف يعني صنع هذا الكرسي؟ تستطيع أن تتحدث 5 دقائق، هذا يكفي لتمرينك ولممارستك. You must exercise for improving your Arabic skills. You should think about yourself, dear brothers. You must exercise for improving yourself by Arabic language and international language. فأنتم أيها الشيوخ
we should learn 3 languages. How many languages? 3 languages. أول شيء our mother tongue. ماذا؟ our mother tongue. علينا أن نتعلم 3 لغات. كم لغة؟ 3 لغات. أول شيء لغة الأم، والثاني لغة القرآن وسنن رسول الله، والثالث لغة عالمية. ماذا؟ لغة عالمية. الآن والله إن اللغة العالمية تتغير ممكن. الآن اللغة الإنجليزية والله نجتهد ونسعى والله ستكون اللغة العربية هذه اللغة الدولية والعالمية. صحيح شيخ؟ نعم. هذا هو يعني 2 اللغتين لا تتغيران. فهمتم؟ لغة واللغة العربية لغة القرآن لا تتغيران، ولكن اللغة العالمية ممكن تتغير. فهمتم أيها الشيوخ؟ خلاص. الآن نحن نستيقظ باللغة العربية. كيف نستيقظ؟ باللغة العربية، ونحن نأكل باللغة العربية، ونحن نتحدث باللغة العربية. أنا أقول لكم هذا، نحن نسمع باللغة العربية. كيف نسمع؟ نسمع باللغة العربية. مثلا إن يقول زميلك شيء باللغة الأردية، هندية، إنجليزية، هكذا غير ذلك، أنت قل لا أفهم، أي لا أفهم أنا بأي لغة أنت تتكلم أو تتحدث، لا أفهم أنا، ما سمعنا بهذا من آبائنا الأولين. قل هذا، ما سمعنا بهذا من آبائنا الأولين، ما سمعت هذا يا شيخ بأي لغة، وإن يتكلم بلغة أمك أي بلغة هندية أو أردية، لا قل له أنا ما سمعنا بهذا من آبائنا الأولين. فهمتم أيها الشيوخ؟ هكذا خلاص. وبعده هكذا نحن نشجع أنفسنا. By this system we make our nation unique, our nation unique nation. أيها الشيوخ تعالوا هنا شوفوا، ونحن إن نحتاج أن نخرج كلام واحد، لن نخرج من فمنا كلمة أو حرفا واحدا إلا بلغة القرآن والسنة. أنتم مستعدون؟ مستعدون أنتم؟ قولوا نحن مستعدون. نحن مستمعون بصوت عال، نحن مستعدون. نحن مستمعون. أنتم من الشباب، أنتم شباب أيها الشباب، فيكم إمكانية كثيرة أنتم لا تعرفون، حتى الآن أنتم لا تعرفون نفسكم من أنتم وما هي غاية. والله وكثير من الأولاد وكثير من المتعلمين والمتدرسين ليس عندهم غاية ولا هدف، كيف هم يمشي وأنتم لا تعرفون. الناس كالطائرة، الناس كمسلمة كالطائرة. هل أنتم تعرفون الطائرة؟ نعم نعم. بيمان، ماذا؟ بيمان. هليكوبتر أنتم تعرفون؟ نحن كالطائرة. الطائرة أول شيء لازم عليها غاية. ماذا؟ غاية. إلا تكون غاية للطائرة والله هي ستهلك. صحيح؟ ستهلك أو ستهلك. فلذلك علينا نعين، فلذلك نحن عيننا الغاية، ونحن نقول ونحن نسمع باللغة العربية. خلاص. والمحادثة نحن نتحدث بأي لغة؟ قولوا أيها الشيوخ. اللغة العربية. باللغة العربية نحن نتحدث، نتكلم، نقول. فهمتم أيها الشيوخ؟ عند الاستيقاظ بالعربية، عند السواك بالعربية، عند الاغتسال بالعربية، عند الفطور بالعربية، عند دخول المسجد باللغة العربية، عند المحادثة مع الأساتذة باللغة العربية، مع الزملاء باللغة العربية، مع الأصدقاء باللغة العربية، مع يعني والدينا باللغة العربية. فهمتم أيها الشيوخ؟ نعم. خلاص. وأنا أقول لكم، أنا لا أطيل كلامي فيا أيها الشيوخ. أخيرا أنا أقول لكم، نحن ماذا فعلنا؟ نحن عينا هدف، ونحن سمعنا باللغة العربية. نعم سمعنا باللغة العربية، ونحن بدأنا أن نتحدث باللغة العربية، ونحن نقرأ. ماذا؟ نحضر. لازم يعني نحن نأتي إلى الشيخ أستاذ انتخابا ندوي
حفظه الله تعالى ورعاه. علينا يعني ليس عند الدرس، بعد الدرس نحن لا نضيع وقتنا الغالي لأن الوقت أغلى من الذهب والفضة. فهمتم أيها الشيوخ؟ نحن نقرأ مثلا الجريدة العربية، فهمتم؟ نعم. والتاريخ العربية وتاريخ الهند وتاريخ غير الهند، نحن نستطيع تاريخ العالم، نحن نستطيع أن نعرف. We should know history of Hind. We should know about our Islamic history for making a unique, for improving ourselves, for shining our light in our future. علينا أن نزين فيا أيها الشيوخ. خلاص. وماذا؟ نحن نقرأ. ماذا؟ نقرأ وإن يكن صفحة واحدة، ولكن ليس يعني بتلفظ الهندية والتشايني والصين والأوروبا، لا. كيف يقرأ من الذي هو ولد ومولود في العرب، مثلا في المملكة السعودية أو دولة قطر، مصر، هكذا نحن نقرأ وإن تكن صفحة واحدة، ما في مشكلة يعني. والرابع نحن نكتب. ماذا؟ نكتب. لا يسمع هذا، يعني لا يجوز في أي فرع من ندوة العلماء، لا يجوز أن يترشح بأي لغة إلا باللغة العربية. لا يسمع، أنا لا أسمح هذا. وإن يكن حي الشيخ أبو الحسن اللبني، أنا أستشيره يا شيخ، أنت حي فكيف يدرس إلا باللغة العربية في أفقكم؟ هذا يا للعجب، أنا تعجبت بعد زيارة هنا. لماذا هنا أفق اللغة العربية في ندوة العلماء؟ ما أنتم تستطيعون أن تقولوا هنا أردية موجود، فارسية موجود، هم يدرسون، لا، ولكن لا يسمح في هذه المدرسة. أنتم تستطيعون أن تكونوا من المثاليين، وأنتم تستطيعون أكبر من ندوة العلماء إن شاء الله. فيمكن أنتم لا تحتاجون إلى الدخول إلى ندوة العلماء الأصلية، لا، أنتم لا تحتاجون هنا تكون يعني جامعة أكبر من ندوة. ممكن هذا. ماذا؟ ممكن هذا. حينما أنتم تستطيعون أن تبدأوا أن تشجعوا أنفسكم، أن تنيروا أنفسكم وتجتهدوا اجتهادا مثالية، أنتم تستطيعون أن تقدموا أنفسكم. فهمتم أيها الشيوخ؟ أنتم مستعدون؟ نحن مستعدون. أنا أرى إن شاء الله أنا أزور إن شاء الله. خلاص، نحن سمعنا وتحدثنا ونحن قرأنا ونحن كتبنا الأخير. ماذا نحن نتفكر؟ ماذا؟ نتفكر. نعم. أو نتدبر. ماذا نرى؟ ماذا نشاهد؟ كل شيء مثلا أمامي ماذا؟ من هنا. ما هذا؟ What is this? You should question yourself. What is this? Or what's this? نعم. What's it? It's a chair. نعم. You should know, first of all, you should know name of this thing. Okay? نعم. عليك أن تعرف ما هذا. هذا كرسي. هذا كرسي. نعم. إن لا تعرف ما اسم هذا الشيء الذي أنا جالس عليه، فكيف أنت تستطيع أن تتحدث عن الكرسي؟ نعم. والله لا يمكن أبدا. صحيح؟ نعم. واجب عليك أن تعرف أول شيء يعني اسم هذا الشيء. صحيح؟ نعم. First of all, you should know, you must know about this thing. Yes. What is that? What is this? This is food. This is a chair. This is free. This is Or this is chair. chair. What is this? واجب عليك أن تعرف. فهمت يا شيخ؟ نعم. خلاص. أقل القليل أنا أقول لكم، إن تريد أن تكون أديبا عالميا حاذقا بليغا ونادرا، أقل القليل عليك أن تعرف 10,000 كلمة. كم؟ 10,000. هل أنتم مستعدون؟ نحن مستعدون. مستعدون أنتم؟ نحن مستعدون. خلاص، هذا أكبر امتحان وهذا أكبر القتال على نفسك، لأن إن لا تقدم أنفسك إن الشيطان هو يرشدك إلى طريق الذي هو يهلك أو يوصلك إلى طريق النار.
صحيح؟ نعم فلذلك نحن لا نكون من الحسنى. فهمتم أيها الشيوخ؟ نعم خلاص نحن الآن أنا أخيرا أنا أقول لكم ثلاثة يعني كلمة، ثلاثة أمور وبعد وأنا أكمل خطبة. نحن من المسلمين ماذا؟ نحن أسلمنا ونحن آمنا بربنا الكريم وبسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. المسلم أقول المسلم لا أنا لا أريد أن أقول حديث. المسلم شوفوا أيها استمعوا، المسلم هو لن يستطيع لن يمكن له أن يكون حارصا في طلب الدنيا. نعم نحن لن نكون من الحارسين في طلب الدنيا. مطلوب الدنيا هو من أهل النار. ماذا؟ مطلوب الدنيا هو من أهل النار. هذا صح. مطلوب الدنيا الذي ليس أمامه غاية الآخرة. فهمتم أيها الشيخ؟ نعم صح. ماذا نحن لا نكون؟ لن نكون من الحارسين في طلب الدنيا. بل نكون حارسين في طلب الآخرة. نعم. أول شيء في قلوبنا ثلاثة أمراض. كم أمراض؟ ثلاثة أمراض. نعم. أول شيء الحرص في أمور الدنيا. ماذا؟ الحرص في أمور الدنيا لا يجوز هذا. نحن نخرج ونقلع من قلبنا حرص في كل حين وفي كل وقت. وفي أمامك يعني قانون وزلال، أنت لا تقدم نفسك، لا تريد. أنا لا أريد أن أقول لك لا تقدم رجلك، لا تريد يدك، لا تقدم فكرك. هذا ليس لي. ماذا أنا أقول؟ صحيح؟ نعم. هذا ليس لي. أنا لست بصاحب هذا المال، هذا الفلوس الروبية أو الدينار دنانير. فكيف أنا أقدم يعني فكري؟ لا يجوز. خلاص. فهمتم؟ نعم. أول شيء أول مرة. والثاني أنا لا أكون من الحاسدين. ماذا؟ لا أكون من الحاسدين. الحسد ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. التحاسد هذا سبب الفشل، وهذا سبب السقوط من هدفنا ومن غايتنا. فهمتم أيها الشيوخ؟ هذا سبب الوصول في حياتنا وفي الآخرة. لا نكون من الحاسد. فلذلك علمنا الله سبحانه وتعالى ومن شر حاسد إذا حسد. الحاسد وليس بمسلم. ماذا؟ الحاسد وليس بمسلم. لازم عليه أن يسلم، أن يؤمن بالله مرة أخرى. نعم. فلذلك نحن لا نكون من الحاسدين. ماذا؟ نعم. لا نكون من الحاسدين. في سورة الفلق موجود هذا أيها الشيوخ. والأخير نحن لا نكون من المتكبرين. ماذا؟ نحن لا نكون. ثلاث أمراض تهلك حياتنا وتفسد حياتنا، والله حياتنا الدنيوية والآخرة. والله كونين نحن يعني لن نستطيع أن نفوز إن تكون موجود في قلبنا في صدرنا ثلاث أمراض. أول الحس في كل أمور الدنيا، والثاني الحسد، والثالث التكبر. نعم. ثلاث أمراض. فيا أيها الشيخ إن شاء الله ممكن يأتي الحبس. أنت توب إلى الله سبحانه وتعالى. توب إلى الله. يا رب أنا تفكرت خطأ فاغفر لي يا رب. اللهم إني ظلمت نفسي وجائية. في ذلك الوقت أنت قل فعلت يعني أمرا سيئا يعني بسرعة أنت توب إلى الله سبحانه وتعالى. يا رب أنا حاضر، أنا ما فعلت هذا، الشيطان وإبليس وأرشدني فلذلك أنا فعلته. جائية يا رب. الله سبحانه وتعالى يغفر لك إن شاء الله. ثلاثة أمراض نحن نخرج من قلبنا. فأنتم مستعدون أنتم؟ نحن مستعدون. أول شيء ماذا؟ أول شيء نحن نخرج من قلبنا الحس في كل أمور الدنيا. والثاني نحن نخرج من صدرنا من قلبنا الحسد. نحن لا نكون من الحاسدين. نحن لا نكون من الحارصين في أمور الدنيا. نحن لا نكون من المتكبرين في أي مكان وفي كل حين وفي كل وقت.
أنتم مستعدون؟ نحن مستعدون. خلاص. إن هذه النصيحة أول شيء. إن هذه الخطبة هذه لي، ليس لكم أيها الشيء. إن أنتم تستطيعون أن تستفيدون، والله أنتم تستفيدون. والله أنا في النهاية أنا أشكر وصديقي وسيدي الشيخ انتخاب المدني، ما شاء الله، ويرى رجل صغير أو ولد كمثلي أيضا. الناس حتى يظنوا أنا ولد، أنا أدرس مثلا في كلية هكذا أو في الجامعة في السنة الأولى الثانية هكذا، وأنا درست الحمد لله 24 سنة. أنا تخرجت من 3 جامعات، أنا سألت أخذ الدكتوراه خارج بنغلاديش وهكذا. فلذلك أنا أقول لكم فيا أيها الشيوخ إن شاء الله أنتم ستفوزون إن يعني ترتبوا وتزينوا حياتكم كمثل هذه الطريقة. أنا قد بينت لكم، إن شاء الله أنتم ستفوزون فوزا عظيما بإذن الله تعالى. إن شاء الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انہوں نے مہمان معظم نے 16 نقاط بیان فرمائے ہیں۔ سب سے پہلے آپ حضور والا نے شکریہ ادا کیا ہے سامعین کا، حاضرین کا، بالخصوص یہاں پر تشریف فرما سازہ کرام کا، یہاں کی انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اور اس کے بعد دوسرا جو نقطہ بیان کیا، ہم میں سے ہر ایک کا ایک مقصد ہونا چاہیے، ہر ایک کی زندگی کا ایک مقصد ہونا چاہیے۔ بہت سارے ایسے طلباء ہوتے ہیں جن کی زندگی کا ایک مقصد ہے، اچھا مقصد ہے، بہت سارے ایسے طلباء ہیں جن کی زندگی کا برا مقصد ہے، اور بہت سارے ایسے طلباء ہیں جن کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو حضور والا فرما رہے تھے مدرسے کے جو طلباء ہوتے ہیں ان کا نہ اچھا مقصد ہوتا ہے نہ برا مقصد ہوتا ہے، کوئی مقصد ہی نہیں ہوتا ہے، لہذا ایک مقصد قائم ہونا چاہیے ان کی زندگی میں۔ نمبر 3 جو آپ نے فرمایا، آپ اپنے آپ کو عربی سمجھو۔ آپ کہیں بھی پیدا ہو، آپ عجم کے کسی بھی ملک میں پیدا ہو، کسی بھی علاقے میں پیدا ہو، بھوٹان میں پیدا ہو جائیں، نیپال میں پیدا ہو جائیں، آپ ہتھیار گڑھ میں پیدا ہو جائیں، آپ مہاراج گنج میں پیدا ہو جائیں، کہیں بھی پیدا ہو جائیں عجم کے، آپ اپنے آپ کو عربی سمجھو کہ میں عرب کا ایک شخص ہوں۔ اور نمبر 4 جو آپ نے بیان فرمایا وہی کہ آپ صرف اور صرف عربی بولیں، نعم صرف اور صرف عربی بولیں۔ اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ آپ اپنے آپ کو عالمی داعی سمجھو، عالمی داعی، ایسا نہیں